وجاري ديال القايد بيبانها مسدودين. كيفاش بيبانهم؟ بيبان الدار مسدودة وريبها، قال لي دارك هذيك، قلت لي، ودخل فيها بالطراكس كيريب فيها، ومشاو عطاوني 50 متر. تمشي معايا تشوف هذيك 50 متر اللي عطاوني، هذاك هو العشوائي بصفته وذاته. وخاصني نخلص، مرتي ما عمرني خرجتها. وليت قال كيقول لك جيب مرت سيني، انا نسيني ولا مرت سيني؟ باش هما راه حنا مسينين، انت داولك ديالك، ريبوا لك ديالك وداوك دمروك، وزيد مازال خاصك تسيني ليهم انت والمراة. واش بغاو امي تا هي نجيبها ليهم؟ هذا هو المشكل. لا بغاوني نجيب لهم تمي، نجيب لهم تمي، راه زحافة. مشكل والله الا مشكل. ما كاينش اللي يتصنت ليك، لا القيد ولا الباشا ولا جميع السلطات، ما كاينش اللي يتصنت ليك. وزيد معايا خويا، الا بغيتي تشوف دابا هذوك السمساره، سمعتي؟ السمساره ما واقفين دوكا في الوسط ديال التيره. حتى السمساره اش كيشريو دابا؟